اهلا وسهلا الغزاله ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف وجبت لكم فيديو جديد كله حماس وطاقه ايجابيه. الفيديو ديال اليوم كيف العاده الطب، ولكن قبل ما نبداو الفيديو ركزوا معايا مزيان بخصوص المسابقه. تذكير بزاف الاخوات اللي ما فهموش الشروط ديال المسابقه وما فهموش كيفاش غيشاركوا في هذه المسابقه. المهم انا غنخلي لكم واحد الرابط في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت. هذيك الرابط البنات هو نفسه اللي غادي يخرجكم لهذه القناه هذه. انا غادي نحاول انني نكتب القناه بيدي عفوا. القناه سميتها ساره مصطفى فاميلي. المهم ديجا كتكون هنايا ساره مصطفى فاميلي. هذه القناه ديالي الثانيه اولا القناه العائليه ديالي. ملي غتدخلوا البنات لهذه القناه شنو غادي تعملوا؟ اول حاجه والشرط المؤكد اللي كنأكد عليكم هي انكم تدخلوا لاي فيديو، ماشي شرط انكم تدخلوا لهذا الفيديو، المهم تدخلوا لاي فيديو تفرجوا فيه على الاقل دقيقه ونصف من المشاهده. علاش كنأكد عليكم هذا الشرط هذا؟ حيت اليوتيوب الا ما تفرجتوش واحد دقيقه ونص عاد شاركتوا في القناه او لا دخلتوا ديريكت شاركتوا، كونوا على يقين ان اليوتيوب من بعد غادي يسحب لكم ديك الاشتراكات ديالكم. وبهذه الحاله هذه ملي غادي نجي نشوف انا شكون اللي مشارك غادي نجبركم ما مشاركينش واخا نتوما مشاركين بالنيه. المهم نبداو على بركه الله. غنحاولوا انا غادي غير ندوز دابا، ولكن نتوما شرط انكم تفرجوا دقيقه ونصف في كل قناه من هذه القنوات. كتخليو لايك ضروري، كتدخلوا للموضوع ديال التعاليق كتخليو ليا تعليق تما ضروري ومؤكد، مهم تشجيع وصافي. ومن بعد كتمشيو للاشتراك. ملي كتشاركوا البنات ضروري كذلك ومؤكد انكم تفعلوا الجرس. تفعيل الجرس هو ملي كتعملوا اشتراك كيطلع لكم هذه مخصصه عدم ارسال اي اشعار او لا الكل، كتعملوا الكل يعني كتثبتوا كتفعلوا الجرس. ضروري انكم تفعلوا الجرس. من بعد كنرجعوا نخرجوا هنا البنات في هذه القناه هذه. الفوق شنو كيبان لكم؟ كاينه الصفحه الرئيسيه، كاين الفيديوهات، كاين قوائم التشغيل، كاين المنتدى، وكاين القنوات. هاد القنوات الا كانت عندكم التليفون كان مريقل بالعربيه غادي يطلع لكم قنوات، ولكن الا كان بالفرنسيه غيطلع لكم شين. كتكيو في هذا المكان هذا مباشره كتخرجوا في هذه القنوات اللي حنا كنحاولوا اننا ندعموهم ونشجعوهم باش يوصلوا لاكبر عدد ممكن. والبنات باش تعرفوا باللي هذا الجيف واي هذا اولا هذه المسابقه فقط تضامن وفقط بغينا نشجعوا بعضياتنا، غادي تلاحظوا انا مكاينش بزاف ديال الناس راه داخله فيهم حتى القناه ديالي مع القناه ديال صاحبتي حسنه. يعني التوتال ديال القنوات كاين 13 قناه، يعني ما كاينش بزاف ديال القنوات، يعني 13 راه كاملين انا وحسنه وهاد القنوات هادو. ما غاديش نديو لكم بزاف ديال الوقت البنات، الله يجازيكم بخير. ما تحاولوش انكم تهبطوا عليهم بالاشتراك اشتراك اشتراك. كيف ما قلت لكم الا بقيتوا غير كتشاركوا راه اليوتيوب غادي يلغي لكم الاشتراك ديالكم، وانا ملي غادي نجي نسحب المسابقه ما غاديش نجبركم مشاركين. غادي تدخلوا بطبيعه الحال عند اول فيديو غادي تخليو له لايك، غتخليو له كومونتير. ضروري انكم تخليو الكومونتيرات ديالكم البنات. علاش ضروري؟ حيت ملي كندخل نشوف شكون اللي متفاعل بطبيعه الحال كندور على هاد القنوات وكنشوف شكون هما الناس المتتبعات ديالي اللي متفاعلين مع هاد القنوات هادو. الا شفتكم ما متفاعلينش فبطبيعه الحال كتضيعوا واحد الفرصه على راسكم. ونتمنى حيت بزاف الاخوات اللي ما فهموش نتمنى انكم تفهموا من بعد ما كتفرجوا في الفيديو دقيقه ونص او 2 دقائق باش ما سخاكم الله. اصلا القنوات مزيونه وكتستحق التشجيع. من بعد كتعملوا اشتراك ومع تفعيل الجرس ضروري. كتمشيو للقناه الثانيه كذلك كتفرجوا فيها دقيقه مشاهده ولا دقيقه ونصف، وكتخليو لها تعليق مع اللايك مع اشتراك مع تفعيل الجرس. المهم هنا انا راني ديجا مشاركه معاهم، لغيت الاشتراك غير باش نوضح لكم ونشرح لكم طريقه الاشتراك كيفاش كتكون وطريقه المشاركه كيفاش كتكون في هذه المسابقه. صراحه اليوم ما كنتش غنهضر لكم على المسابقه، ولكن حبيت انني نذكركم بهذه المسابقه اللي غادي يكونوا فيها 3 ديال الفائزات. وباش غادي نعلن على الفائزات ضروري انكم تخليو لي تعليق في اخر فيديو نزلته قبل من هذا. تما خليو لي تعليق، من تما غادي نعمل تيراج الصوت. الحمد لله لو تيراج كنعملو من لابليكاسيون في التليفون ديال جوجل كروم، يعني كلشي كيكون قانوني. الفلوس ديال الاخوات اللي سبقوا ليهم شاركوا معايا في المسابقات اللي دازوا الحمد لله كاملين توصلوا بالمبالغ ديالهم. باقي عندي كلشي بالدليل بالروسيات الاوديوات ديال الناس اللي شاركوا معايا في المسابقات، كلشي كيكون بالمصداقيه وهذه هي اهم حاجه. والبنات كذلك ما تنساوش انكم تمشيو عند القناه ديال صديقتي حسنه، حيت حتى هي غادي تحط لكم فيديو اولا تكون دابا حطاتو لكم، تكون حطات لكم فيديو ديال المسابقه. شاركوا عندها وخليو عندها حتى هي تعليق مع لايك، وان شاء الله ملي تعمل التيراج حتى هي تقدروا تربحوا عندي وتربحوا عندها. وشاركوا نتوما والعائله ديالكم، ما تعكزوش البنات. كاملين اللي كانوا قبل منكم عكزوا وندموا، وهذوك اللي عملوا النيه
كيف ما كنقولوا كنعملوا النيه وكنباتوا مع الحيه. كاملين البنات اللي عملوا النيه وشاركوا والله العظيم شحال من وحده ما توقعاتش انها غتربح معايا، ومع ذلك ربحات وبقات مصدومه وفرحوا بزاف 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 الاخوات اللي كانوا سبق ليهم شاركوا معايا. المهم انا كنهضر معكم وكنحاول انني نخدم كيف ما كتشوفوا البنات. كنمشي هيدا كنبقى نتفرج ونخلي لهم لايك مع تعليق مع سميتو. المهم انا كنوري لكم وصافي فقط باش نوضح لكم. نتمنى ان الفكره تكون وصلت، ونتمنى ان تكونوا كاملين بكم فهمتوا. وهنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما شاركت عندهم كاملين، هنا شاركت عندهم كاملين، ما غتخسروا والو البنات. شاركوا ومع ساره غتربحوا، كونوا على يقين. عمل نيه وبات مع الحيه، انا متاكده كامل بكم غتربحوا. وقد ما تفاعلتوا معايا في هذه المسابقات هادو، انا كنهضر مع المتتبعات الوفيات، قد ما تفاعلتوا معايا والحمد لله يا ربي المصداقيه كاينه والحمد لله يا ربي. قد ما انا كنعطيكم من قلبي، بغيتكم حتى نتوما تعطيوني من قلوبكم. ماشي ضروري انكم تعكزوا، حاولوا انكم تشجعوا ودوزوا عندهم طلعوا عليهم. انا متاكده قنوات غتعجبكم بزاف بزاف بزاف. المهم شاركوا عندهم كاملين ورجعوا خليوا لي تعليق واكدوا لي بلي شاركتوا. وان شاء الله يا ربي غادي نعمل التيراج ملي غادي نشوفكم كاملين بكم تفاعلتوا مع هاد القنوات، شجعتوهم، تابونيتوا عندهم. وماشي شرط انك تابوناي انت بوحديتك، خدي تليفون راجلك دمامك دبنتك دولدك دختك دخوك، شاركوا كاملين بكم ان شاء الله. مع ساره غتربحوا. المهم البنات بالنسبه للفيديو ديال اليوم بديتها لكم من الصباح. صراحه اليوم ماما مسكينه هي اللي عدلت الفطور، قالت لي انا غنعدلو. قلت لها نسينا غير مع ادم مع نوط، دوشت له قديت له، جمعت الفروشات بيت النعاس راكم عارفين الشغيل. المهم وجدت لنا فطور متواضع، قهوه كيف العاده اللي ما كنقدروش نستغناو عليها. وهنا عندنا الطوسطاده كيف ما كتشوفوا، عملتها مع بيضات ودهنات شويش ديال الزويته في مقله وقلاتهم، وشويش ديال الغريبه هذا مكان. ايوا من بعد كنبداو الشغيول ديالنا. المهم بالنسبه للبيت نعاس والبيت نعاس د ماما، انا جمعتهم عدلتهم، حكيت حاشاكم الدوتشات. بقى لي غير نشير، خصني نشر شي حويجات. المهم قلالي ما كنجمعش عليا صراحه التصبين، دابا ساعه كنصبن. شي تويشيات هيدا كانوا عندي في الشبكه، قلت ارا نحيدهم دوزتهم غير بيدي صراحه حيت ما كانوش عندي بزاف الحوايج. المهم راكم عارفين الشغالات ديال الدار اللي ما كتسالاشي. اهم حاجه هي انك تكوني مروقه، تكوني كابابل رغم الصعوبات، رغم المشاكل، رغم الضغوطات النفسية وضغوطات المجتمع و وزيد العائلة الزوج والعائلة ديالنا والمشاكل المادية والمعنوية والوليدات وبزاف المشاكل اللي كنمروا فيها في حياتنا. ولكن هذه الحياة وهذه سنة الحياة، لازم علينا أننا نتعايشوا مع الوقت. الوقت ما بقاتش كيفاش كانت شحال هذه، الوقت صعبت تبدلات. حتى حنا خصنا نتبدلوا، ما خصناش نبقاو كيف ما كنا. واهم حاجه واهم نقطه اللي نقدر نشير ليها هي انكم كونوا مروقاده. انا كنهضر مع النساء لان القناه ديالي معظم الناس اللي متبعينها هما النساء، اولا نقدروا نقولوا عندي 85% متتبعات نساء. فأهم حاجة هي أنك تكوني مروقة، فين ما حطيناك تحطي في الاهتمام، في النظافة، مع الأولاد، مع الزوج، مع الدار، مع العائلة الزوج. كوني دائما إنسانة راقية، كوني دائما إنسانة واعية فاهمة قارية. ما تكونيش انسانه اللي هو اللي جديها بالعربيه تعرفت. كوني دائما كتمشي مع كل شخص بالعقليه ديالو. فبزاف الاخوات كيقولوا لي اختي ساره حنايا عايشين مع عائله الزوج وكنعاني وهادي وكيفاش نتصرفوا. ما نقدرش نحكم عليهم انا كيفاش غادي يتصرفوا معاهم، حيت كل عائله وطريقه التعامل ديالها. فاللي نقدر نقول لك انك الا دخلتي لعائله الزوج وكنتي باقا جديده، فبزز منك يا اختي الغاليه انك تتبعي الكاركتير ديالهم، حيت راه ماشي هما اللي جاو عندك وانما انت اللي مشيتي عندهم. مادام نهار الاول قبلتي على هذا الزوج انك تكوني شريكه حياته وهو يكون شريك حياتك، فبزز منك انك مادام قبلتي تعيشي معاهم خصك تمشي على الكاركتير ديالهم. ودائما كوني انسانه واعيه قاريه، وعملي ودن سمعات ودن ما سمعات، عين شافت عين ما شافت. من بعد ما جمعنا الحويجات ديالنا نشرناهم، صراحه عندي واحد جوج المجوره البنات اولا ديال التسريحه. كيف ما كتشوفوا حالتهم حاله. الغبره كنمسحها الصراحه، ماشي ما كنمسحهاش، ولكن عندي المجوره ضروري. راكم عارفين كيتغبروا، ما يمكنليش انا كل نهار نجبد المجر ونخملو، ولا كل نهار نجبد الماريو ونخملو. كاين الغبره ضروري كنمسحوها، ولكن بحال هاد المجوره عندهم واحد المده باش كنمسحهم. وصراحه ما نعاودش لكم مشقلبين تشقليبه بمعنى الكلمه، لدرجه انني جبرت شي حاجات
ما كنحتاجهمش في هاد المجوره ديالي، وراجلي خربق لي فيهم كاملين حيت عندي هاد جوج المجوره مهم خاصين بيا صراحه. ما نكذبش عليكم، كنفكر انني نشري واحد مو بالاولى هذيك المجوره فحال ديال ايكيا، وبما انه ما عندناش ايكيا في طنجه عندنا كيتيا. وكيتيا ديال طنجه مش سبقني مشيت ليها ما جبرتش داكشي اللي خاصني، كنجبرهم بالخشب. وانا صراحه شنقول لكم، المهم هنا وجدت دودوت المساحات مع الدريره خاصه بالغبره باش نمسح داكشي كامل. المهم انا غادي ننظف ونرتب وفي نفس الوقت غادي نهضر معكم. كيف ما قلت لكم البنات كنجبر غير المجوره ديال الخشب قهويين فحال هادو، وانا صراحه خاصني في البيض. غتقولوا لي واش بيت نعاس في القهوي وتشري مجوره في البيض؟ صراحه حتى بيت نعاس كنفكر انني نبدلو. ما نكذبش عليكم هو باقي جديد مزيون كيشعل. راكم كتشوفوه، وكيف ما دائما كتشوفوه في الفيديوهات ديالي باقي كيشعل باقي جديد باقي نقي. فقط لان الانسان مع الوقت دائما كنقول لكم راه قد ما كبرتي في السن قد ما العقليه كتبدل. العقل ديال الصغر ماشي هو د المراهقه، ود المراهقه ماشي هو د الرشد، ود الرشد ماشي هو ديال العجوز الانسان اللي كيكون كبير في السن. لاننا العقليه ديالنا كتبدل صراحه. بالمختصر المفيد قد ما حنا كنكبروا العقل ديالنا كيتبدل، وحتى الافكار كتبدل، حتى الذوق كيتبدل. دابا شحال هادي كان عاجبني هذا الموديل، تبعت يعني نصيحه ديال الزوج ديالي والام ديالي كانوا كيقولوا لي لا ما تشريش البيض راه كيتوسخ، ما تشريش الكري راه كيتوسخ راه كتبان فيه الغبره. مي بحال الغبره كاينه شنو ما بغى يكون راه غتبان ديك الغبره. والحمد لله يا ربي انا ما عنديش لي كرفس لي الحاجه، حوايجي كيبقاو نقيين. لانني كنعتني بهم، يعني كنتهلا في حوايجي كيبقاو لي سنين وسنين. المهم كنفكر انني نبدلو ان شاء الله يا ربي ملي سهل سيدي ربي. كنحاول انني حتى نبيع هذا اللي عندي، غنشري شي بيت نعاس جديد. المهم البنات المتتبعات ديالي متبعيني في الانستغرام واللي كيهضروا معايا في الواتساب كنتواصل انا وياهم. المهم ديك الساعات ان شاء الله ما تنساوش تصيفطوا لي الموديلات ديال بيت النعاسات اللي كاينين واللي خرجوا جداد. صراحه كندخل نشوف، ولكن بعض المرات راه كتجيبها شي حد كيشوف شي حاجه اللي مزيونه وانا ما كنشوفهاش. المهم ديك الساعه صيفطوا لي الموديلات وصيفطوا لي ديك الشكيلات. المهم شي حاجه جديده، شي حاجه اللي تكون في المستوى، ما خصنيش شي حاجه هيدا وصافي. المهم ما تكونش بأثمنة خياليه وفي نفس الوقت ما تكونش شي حاجه عاديه. المهم خصنا نبدلو الستيل، بغينا نترقاو. المهم صراحه هاد الفكره ديال البيت النعاس شحال وهي عندي، فقط الامكانيات الواحد راكم عارفين. ملي كتشريو شي حاجه غاليه ما يمكنش تعاودوا تبيعوها بالثمن ديالها. داكشي علاش كان خصني حتى نجمع ونوجد الثمن ديال الجديد عاد باش عاد باش نبيع البالي. المهم البنات كيف ما كتشوفوا هنايا حيت ديك لي زاكسيسوارات وديك المكياج ديالي من هاد المنظمات. دابا خصني نمشي نغسلهم مزيان عاد نرجع فيهم داكشي. تغبروا لي البنات راكم عارفين مع داكشي ديال المكياج كيوسخ صراحه. وبالنسبه المكياج كامل اللي ما صالحش مؤخرا راني حيدته عليا لحتو، ماشي حيت ما بقاش عاجبني ولا شي حاجه، لا حيت المكياج عنده واحد المهله. الا فات الوقت يعني من بعد الفتح، الا فات 6 شهور ولا عام كل حاجه كيكون عندها التاريخ الصلاحيه ديالها. ملي كيدوز عليهم ديك 6 شهور العام صافي راه ما بقاوش صالحين، كنضطر انني نسيبهم ضروري. لان راه الوجه هذا راه ماشي اللعب، كلشي معاه اللعب الا الوجه والشعر والبشره ديالنا هي اللي ما معاهاش اللعب. المهم من بعد ما غسلت ديك المنظمات صراحه كيجمعوا لي المكياج، وباقي خصني شحال من منظمه. دابا ما بغيتش نزيد نشري حيت كنفكر ان شاء الله نبدل بيت نعاس. المهم انا كنفكر، ولكن باقي صراحه ما قطعتش الزوج ديالي حيت اعدى حاجه عنده هي تكون شي حاجه باقا مزيونه وباقا جديده ونقول له نبدلها. كيقول لي غير مضيعه الفلوس كتخسري الفلوس وصافي. المهم انا كنحاول انني نقنعه، ملي نقنعه ان شاء الله يا ربي غادي نبدل بيت نعاس. وديك الساعه راه ما عندك من منظمات. بالنسبه لهاد المنظمات بزاف ديال البنات كيسقسيوني على منين كنشريهم. هادو البنات كنت خديتهم شحال هادي من ان شاء الله جوج تكون خديتهم من مرجان، الثمن ديالهم مزيون. والناس ديال طنجة راه كاينين في مرجان كاينين في مينيسو كاينين في اسيما، ولا موجودين هاد المنظمات هادو، وحتى الاثمنه ديالهم راها مناسبه جدا. المهم كيف ما كتشوفوا البنات انا ماشي من النوع اللي عندي بزاف المكياج.
كاين اللي غادي يجيه بزاف وكاين اللي غادي يجيه قليل. بصراحة أنا كنظن باللي ما عنديش بزاف د المكياج، حيت تبارك الله كنعرف البنات اللي عندهم مكياج بزاف. كيعجبني صراحة نستعمل واحد الكمية، ملي ما تبقاش صالحة كنسيبها وكنشري كمية أخرى. أما إلا جيت نشري شي فوق شي، شي فوق شي، شي فوق شي، راه ما عنديش فين نزلو، وغادي يشبر ليا غير ليسباس، وما غاديش يكون عندي الوقت اللي أنا غادي نستعمل فيه هاد المكياج. دابا حتى نتوما الا كانت عندكم التسريحه ديالكم مرونه ولا مغبره، نوضوا دابا. بغيتكم كاملين يكون فيكم الكوراج، تحمسوا، نوضوا قادوا عدلوا. صراحه ما كتديش بزاف الوقت، ولكن كتحسوا بواحد الراحه نفسيه وبواحد النظافه. المهم خليت فوق التسريحه من فوق كيف العاده غير الاشياء اللي انا كنستعملهم بشكل يومي: ديودورون، ايكران، لي زاكسيسوارات ديالي، لي بارفان، لي روج ا ليف، والمجوره. المجر الاول كيف ما كتشوفوا رتبت فيه المكياج ديالي المتواضع، وكل حاجه كنحتاجها خليتها في هذا المجر هذا. بالنسبه للمجر الثانيه البنات، جمعت فيه كاع داكشي اللي انا ما كنحتاجش بشكل يومي، بحال الديودورون اللي عندي باقيين عامرين، بحال الزيت ديال الشعر والاشياء اللي ما كنستعملهاش بشكل يومي. وهنا هذا هو الشكل ديال التسريحه ديالي المتواضعه. صراحه حسيت بواحد الراحه نفسيه والله العظيم البنات. وهنا كيف ما كتشوفوا رديت الغديوه ديالي طيب، وشاركت معكم الغديوه ملي كان كيطيب، ولكن ملي جيت المونتاج ما جبرتوش واش تمسح لي لا فيديو ولا ما كنتش كنصور ولا ما عرفتش شنو وقع لي. مي صراحه شاركت معكم غديوه شعبي
بسيط جدا. طيبت مريقه ديال الفخيدات مع الكبادي ديالو مع شويه ديال الزويتينات. المهم جات هذيك الضغميره مزيونه ومعسله. هنايا عندي الزويتينات مع الهريسه ضروري. وهنا عندي بطاطا مسلوقه مع شويه ديال الجعده الجعده مسلوقه حتى هي، ومعاهم شويه د الربيع وبصيله. غذاء متواضع جدا البنات، وصافي هادشي اللي كاين. ومن بعد ما تغدينا وسالينا جبرتوني صراحه غسلت القشيشعات، ما صورتهمش لكم حيت اصلا الدار عندي نقيه، ما عملتش بزاف ديال الشغل اليوم. من بعد البنات لبست الجليبه ديالي وجبرتوني خارجه. واحد الطريقه اللي وليت كنعتمد عليها ونفعتني بزاف باش نوفر الفلوس البنات، ماشي نوفر، رجعت المهم بعدا كنقتصد شويش حيت انا واحد الانسانه مسرفه بزاف في الفلوس. قررت انني نبقى نكتب واحد الورقه قبل ما نخرج في واحد لاجوندا، نكتب فيها داكشي اللي خاصني. بحال اليوم كنت خارجه باش نعمل شويه ديال الشوبينغ، نشري بيجامات، الحويجات ديال البرد، شي بانطوفه، حويجات لولدي ادم. كتبت داكشي اللي خاصني، كريمات الترطيب، كريمات اليدين، كريمات الرجلين، بيجامه الليلي، واحد بيجامه البني، ولا اي حاجه كتبتها في هذه الورقه هذه. ومن بعد جمعت الحساب الطوطال، شحال هادي شحال تكون كتسوى هادي بيجامه ماكسيموم شحال تكون عامله، وخرجت معايا الفلوس بالضبط. المهم ما خرجتش معايا اكثر من القياس باش ما نفسدش الفلوس. وفي نفس الوقت واحد الحاجه اللي ولات كتنفعني بزاف باش نقتصد على الفلوس هي انني شحال هادي كنت كنخرج معايا كارت كيشي، وهذيك الكارت بونكير صراحه كنت ملي كنلقاها في يدي واخا كيتسالاو لي فلوس كنمشي لاقرب بنكه وكنتيري فلوس اللي خاصيني وكنخسر يماهم كاملين بصرف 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 بصرف. ولكن مؤخرا صراحه وليت كنحاول انني نقتصد، في نفس الوقت ما كنحرم راسي من حتى شي حاجه. المهم انا واحد الانسان البنات ما كنبغيش نحرم راسي من شي حاجه. المهم هادشي اللي كاين البنات، حاولوا انكم تتبعوا هذه الخطوه هذه ولا هذه الطريقه هذه. المهم البنات غادي تستنفعوا بها بزاف، وغادي تحاولوا انكم تقتصدوا ولو غير بشويش، كل مره شويش كل مره شويش حتى تكتشفوا باللي راكم تغيرتوا بزاف. والمهم هادشي اللي كاين البنات، جبرتونا خرجنا مشينا للمول. صورت لكم بعض المقتطفات مع برا، ولكن المشتريات ديالي لا شاركته معكم في هذا الفيديو، غيجي الفيديو طويل بزاف. داكشي علاش المره الجايه ان شاء الله غنشارك معكم فيديو خاص بالمشتريات. نتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم. الى عجبتكم خليو لينا لي لايك، كنحماق عليكم بزاف اللي غنقول لكم دابا، وهو بسلام عليكم.